Salam, j'espère que tout va bien pour vous. اليوم غنهضروا على إلهام قدري PDG pour un géant mondial de la chimie Solvay. إلهام قدري من مواليد 1969، باها مغربي امها فرنساويه ورباتها جداتها، وكانت ديما جداتها كتقول لها ديك الجمله الشهيره بلا المراه عندها جوج بيبان في حياتها، الاولى كتديها لدار راجلها والثانيه كتديها للقبر، وكانت كتقول لها بلا الهام خاصك تلقاي الباب الثالث ديالك. افيكتيفمون داكشي اللي دارت الهام، خصها الباب الثالث ديالها يكون قرايتها وليدوكاسيون ديالها. ودابا غنتعرفوا كيفاش وصلت comme étant PDG pour Solvay. بلاتي قبل ما تهضري لهم على الباركور ديال الهام، هضري لهم على كيفاش تكريات لونتربريز سولفاي. وي بصح خاصني نقول لكم بعدا سولفاي كيفاش تكريات. سولفاي في 1863 تكريات par إرنست سولفاي اللي لقى واحد بروسيدور ريفولوسيونير باش يدير الصوديوم، ومن تما ولات واحد ان اكتور ماجور في لاندستري فارماسيوتيك، في لاندستري شيميك اي اوسي دابا في لا شيمي فيرت. إلهام قدري دارت لي كلاس بريباراتوار في فرنسا، ابري دارت لونيفرسيتي كلود برنار في ليون، انسويت مشات لكندا بور فير سون ماستر في الكيبيك في 1991، et après التحقت بليكول اوروبيان ستراسبورغ pour la chimie et polymères et matériaux pour étudier le domaine de la physique des polymères et la chimie. Et ensuite خدات son doctorat في 1997 دكتور en physico-chimie macromoléculaire. دونك بطبيعه الحال الهام قدري قبل ما تولي بي دي جي ديال سولفاي خدمت في بزاف ديال الشركات في ديفيرون بوست، دونك غادي نتعرفوا عليهم بريفمون. دونك خدمات في رويال دوتش شيل، ليون د باسل اي لونتربريز امريكان ديال هانتسمان كوربوريشن، راهم اند هاس اي دو شيميكال كومباني، هادشي ما بين 2005 و 2012. في 2013 إلهام القادري ولات فيس بريزيدونت ديال سيلد اير كوربوريشن، واستراتيجي ديالها كانت هي دو ميتر لي جون اون بروميير كسوا مع لي كليون اولا مع لي زومبلويي، واستراتيجي ديالها كانت 100% ناجحه حيتاش دورون 3 ans إلا دوبلي لونغاجمون دي زومبلويي. إلهام قادري كانت ديما كتقول واحد الجمله ان الارض ماشي هديه من عند والدينا ولكن تسلفناها من عند الاطفال ديالنا، وكانت كتامن بلا ديفيرونس ولا ديفيرسيتي. سي بور سا كو elle a créé واحد لاسوسياسيون ISSA hygiène اللي كتعاون المراه في لانسيرسيون ديالها و لا فورماسيون ديالها بروفيسيونيل ا تو لي نيفو. ولات إلهام قادري دو فيس بريزيدونت البي دي جي ديال سيلد اير، ورداتها ديفرسيكير حيتاش كانت كتامن بلا ديفيرسيتي هي اللي كدير لا ريشيس. et ما بين 2013 و 2018 c'est-à-dire la période فاش كانت هي خدامه في سيلد اير او لا ديفرسيكير، حققت هاد الشركه 3% ديال الارباح ديال لي فونت اي في الابيديتا 10%. دونك دخلت كوم اون ميني ماناجوز سي اون بو دير سا، اي حققت داكشي اللي كيديروه لي غران ماناجر. اي هاد لي باركور اي هاد لي ريوسيت هما اللي اتيراو لي ريكروتور ديال سولفاي انهم يعيطولها بوغ اتر ان بي دي جي ديال سولفاي في 2019. Et c'est comme ça que Ilham Qadri كتعتبر la première dirigeante d'origine africaine à diriger une entreprise de cette taille, le groupe Solvay de Bruxelles. Et j'espère que ça vous a plu, que c'était intéressant. Et moi je vous donne rendez-vous pour un nouveau personnage. Et adios.